أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to my channel. Please subscribe my channel for more video. नाजरीन सामईन, आज हम इंशाअल्लाह ताला अज़ान के बाद की दुआ को पढ़ना सीखेंगे। दुरूद शरीफ पढ़कर अज़ान के बाद ये दुआ पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। اللهم رب هذه الدعوة اللهم رب هذه الدعوة التامة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد.